بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله كده في الحلقة بتاعت النهاردة احنا هنتكلم على موضوع الضعف الجنسي أو قلة الرغبة الجنسية اللي بتحصل مع التقدم في العمر، تمام كده، اللي ممكن يكون السبب الرئيسي بتاعها ضعف إفراز هرمون الذكورة أو التهابات وتضخم البروستاتا. بس مش هنتكلم على العلاج دلوقتي بصورة كيميائية، احنا هنتكلم على العلاج بشكل طبيعي، نشوف ايه الغلط اللي احنا بنعمله ونبعد عنه، تمام كده، وايه الصح اللي المفروض ان احنا ناخده ونبدأ ان احنا نداوم عليه. يبقى كلامنا النهارده على علاج ضعف الانتصاب وزيادة الرغبة الجنسية، خلاص، اللي المفروض ان هي بتقل او الحاجتين دولت بيقلوا مع التقدم في العمر، تمام كده. طيب تعالوا كده بقى ما نشوف العلاج ده هيعتمد على ايه؟ هيعتمد على السبب الرئيسي بتاعه. ايه السبب الرئيسي بتاعه؟ انا عندي التستوستيرون بيقل الافراز بتاعه مع التقدم في العمر، في عوامل بتقلله انا كنت اتكلمت لكم عليها في الحلقه اللي فاتت، يا ريت اللي ما شافهاش يرجع يشوفها، الحاجات اللي هي بتقلل افراز هرمون التستوستيرون، تمام كده. طيب الحاجه الثانيه التهابات او تضخم البروستاتا اللي بيحصل مع التقدم في العمر، تمام، وبيحصل كمان مع الشباب. يبقى عرفنا السبب الرئيسي، نبدا ان احنا بقى نشتغل على العلاج، خلاص كده. طيب قبل ما اتكلم على الحاجتين الرئيسيتين دول انا عايز اقول لكم على حاجه. لو انت تخين شويه او عندك سمنه او جسمك مليان، رقم واحد لازم تنزل، خلاص. انا اتكلمت على السببين الرئيسيين، تمام، لكن لو في بقى عوامل بتساعد على ان الحاجتين الرئيسيين دولت التاثير السلبي بتاعهم يزيد، لازم نحاول ان احنا نبعد عنهم. رقم واحد السمنه، رقم اثنين الاجهاد والضغط العصبي والتوتر اللي بيؤدوا الى افراز هرمون الكورتيزول وما ادراك ما الكورتيزول اللي اتكلمت لكم عليه برضو الحلقه اللي فاتت. فلازم تحاول تخس ولازم تحاول تبقى ريلاكس خالص. طيب تعالوا كده بقى ما نشوف احنا هنعالج الحاجات ديت ازاي. هنعالجهم بطريقه سهله جدا. اول حاجه لازم ناكل اكل صحي. اكل صحي يعني موجود فيه فواكه، موجود فيه خضروات، خصوصا الخضروات اللي هي الورقيه، تمام كده. يا سيدي انا عايز اقول لك على حاجه، اكله سحريه كلها اللي هي ايه؟ الجرجير، تمام كده. طيب الاكل الصحي ده موجود فيه فيتامينات وموجود فيه معادن جسمك محتاج لها بشكل رئيسي، تمام كده. طيب الاكل الصحي ده بيبقى موجود فيه انتي اوكسيدنتس اللي هي مضادات الاكسده اللي بتحارب الجذور الحره، تمام، او الشوارد الجارحه اللي اتكلمنا برضو عليها الحلقه اللي فاتت. فالحلقتين مرتبطين مع بعض. لازم تحافظ ان انت تتعرض للشمس علشان فيتامين د يبقى موجود في جسمك بصوره طبيعيه. لازم تحافظ على نسبه فيتامين د في جسمك. لازم تاخد فيتامين سي، تمام. الحاجات ديت كلها لازم نحاول ان احنا يعني ناخد بالنا منها قبل ما نتكلم على العلاج الطبيعي اللي المفروض ان احنا هنتكلم عليه. طيب العلاج الطبيعي بقى بتاعنا بصوا كده بيعتمد على حاجه من الحاجات اللي انا هقولها دي. رقم واحد بذور القرع. انت عارف حاجه بيقول عليها في الدول العربيه اليقطين. اليقطين دوت اللي هو قرع العسل اللي هو بيبقى لونه برتقاني كده وبيبقى شكله كده او حجمه كده بيبقى كبير، تمام، اللي هم بيلبسوه في الهالوين ده، تمام كده. طيب البذور بتاعه قرع العسل، خلاصة البذور بتاعت نبات اسمه السوبالميتو، تمام. في عندك حاجة ثالثة الجينكو، في عندك حاجة رابعة الكافيار، في عندك حاجة خامسة نبات اسمه التريبيولاس تريسترس. أنا عمال أقول لك أسماء شوية إيه نباتات، تمام كده. طيب النباتات والكافيار والجينكو والكلام ده كله لو أنت رحت عند العطار عرفت تجيبهم هاتهم، ما عرفتش تجيبهم أنا هقول لك على كبسولات ممكن تلاقيها موجودة عندك في الصيدلية، موجود فيها الحاجات ديت على صورة مستخلص طبيعي من الحاجات الطبيعية اللي أنا قلت لكم عليها دي. بذور العسل، في عندك اللي هو التريبيولاس تريسترس، في عندك الزيت اللي بيستخلصوه من البذور بتاعت نبات اسمه السوبالميتو، في عندك الكافيار اللي هو طبعا انتوا عارفين كلنا الكافيار اللي هو الايه؟ البيض بتاع السمك. في عندك نبات الجينكو اللي بيقوي الدوره الدمويه عندك، تمام. دي كلها علاجات بتعالج التهابات البروستاتا وبتنشط الدوره الدمويه في الجسم بتاعنا بشكل قوي جدا. ومن ضمن تنشيط الدوره الدمويه تنشيط الدوره الدمويه في المنطقه اللي هي بتاعت الجهاز التناسلي، تمام كده. طيب تعالوا كده بقى ما نشوف حاجتين مهمين هاكد لكم عليهم: الزنك،
اللي انا كنت اكدت لكم عليه في الحلقه اللي فاتت، وقلت لكم ان هو بيساعد على افراز هرمون التستوستيرون، تمام كده، وبيظبط لك جسمك، تمام. ومش مهم كمان برضه علشان التستوستيرون، لا ده بيحافظ لك بقى على شعرك وعلى جلدك وعلى الضوافر والكلام ده، يعني بيخليك تبان اصغر من سنك. الحاجه الثانيه لازم نبعد تماما عن السكريات. السكريات ديت مش المقصود بيها السكر اللي المفروض ان احنا بنشربه او بنحطه على الشاي، لا، حاول قلل السكريات او ابعد عنها على قد ما تقدر. السكر الابيض او اي حاجه بنقول عليها ممكن يطلع منها سكر، زي النشويات زي الرز والمكرونه والحاجات دي، تمام كده، العيش، خلاص حاول تقلل منها على قد ما تقدر، صدقني هتفرق معاك السما من الارض، تمام كده. طيب اخر حاجه هقولها، ابعد عن لبن البقر اللي هو بيبقى معلب وبيتباع، لان للاسف هم بيحطوا له هرمونات، الهرمونات ديت بيبقى فيها شبه من هرمون الانوثه اللي احنا بنقول عليه اللي هو الاستروجين، فلما الرجاله بتاخده تمام بيأثر على القدره الجنسيه عندهم. فلو في حد انت تعرفه مثلا عنده جواميس مثلا، او عنده اي مزرعه بيربي فيها مثلا يعني ابقار او جاموس بشكل طبيعي وما بيدهمش هرمونات، ممكن تاخد اللبن منه هاته، تمام كده. عايز تجيب لبن من اي حد بيربي الحيوانات بتاعته اللي ممكن انت تستخدم لبنها بشكل طبيعي هاته، لكن للاسف كل الالبان المعلبه ديت بيبقى موجود فيها اشباه هرمون الانوثه، تمام. فلما بتشرب اللبن ده بيأثر على افراز هرمون التستوستيرون عندك. طيب انا قلت لك كده الاسباب، وقلت لك انت ممكن ان انت تحافظ على جسمك بشكل طبيعي وصحي ازاي، وقلت لك على العلاج بتاعك في الحاجات اللي قدامك دي، تمام. طيب تعالوا كده بقى اما نشوف الحاجات ديت ممكن احصل عليها من الصيدليات موجوده في ايه. انا معلم لكم صح على حاجتين اللي هم ايه؟ في عندي حاجه اسمها البيبون بلس. البيبون بلس ده بيبقى موجود فيه بذور قرع العسل، وبيبقى موجود معاه كمان السوبالميتو، وبيبقى موجود معاه كمان الزنك. الحاجات ديت بتبقى قويه جدا في علاج التهابات وتضخم البروستاتا اللي ممكن ان هي تكون سبب رئيسي في ضعف الانتصاب او الضعف الجنسي عندك، تمام كده. طيب في عندك البروستا جارد كبسول شبه البيبون بلس، تمام، بس انا بفضل البيبون بلس ايه كبسول. تعرف بتتاخد ايه؟ كبسوله بس مره واحده بس في اليوم، كبسوله مره واحده بس في اليوم، خلاص في مده قليله جدا هتلاقي نفسك اتحسنت قوي. الحاجه الثالثه اللي انا عايز اقول لكم عليها خلاصه نبات التريبيوس تريسترس اللي بيستخدم في تنشيط افراز هرمون التستوستيرون، اللي كمان حتى الناس الرياضيين ممكن ان هم يستخدموه علشان بناء العضلات بتاعتهم. طبعا بناء العضلات بيعتمد على هرمون التستوستيرون. خلي بالك هرمون الذكوره ده مش موجود عند الرجاله بس، لا ده موجود كمان عند الستات، تمام، عشان يحافظ على العضلات اللي هي موجوده عندهم، تمام كده. هو لما بيزيد بقى بيعمل لهم مشاكل. طيب خلاصه نبات اللي هو التريبيوس تريسترس ده هلاقيه موجود عندي في كبسولات كده بنسميها تريب جولد. الجرعه بتاعتها انت بتاخد اول 5 ايام كبسولتين الصبح وكبسوله بالليل، كبسولتين الصبح وكبسوله بالليل، وبعد كده تمشي كبسوله كل يوم الصبح، تمام، وتفرج على نفسك في مده قليله هتلاقي في تغيير جذري بيحصل لك. فلو في عندك مشاكل في البروستاتا ومشاكل في افراز هرمون الذكوره عندك، خد الاثنين دول كده مع بعض امشي عليهم مده، وليكن يا سيدي مثلا من شهر لشهرين، اتفرج على نفسك بعدها هتلاقي نفسك عامل ازاي، تمام كده. في حاجات تانية طبيعيه خلاص بتنشط الدوره الدمويه وبتزود الرغبه الجنسيه، زي حاجه اسمها الكافيجين. الكافيجين ده عباره عن كبسولات بيبقى موجود فيها الكافيار وموجود معاها الجينكو اللي احنا اتكلمنا عليه كحاجه لها دور في تنشيط الدوره الدمويه، خلاص، منها انها بتنشط الدوره الدمويه في الجسم كله، وكمان بتنشط الدوره الدمويه في الجزء اللي هو بتاع الجهاز التناسلي. يبقى خلاصه الكلام، العب رياضه، ابعد عن الاجهاد والتوتر، تمام، لو تخين اخس، لو اكلي مش صحي يبقى اكل صحي، ابعد عن اللبن بتاع البقر او اللبن اللي هو المعلب، ابعد عن السكريات، احاول بقدر الامكان اتعرض للشمس، تمام. لو في عندي مشاكل في البروستاتا، لو في عندي مشاكل في افراز هرمون الذكوره، خلاص ممكن اعتمد على الحاجات اللي هي بتعالج البروستاتا وبتنشط افراز هرمون التستوستيرون، خلاص. الحاجات اللي انا قلت لكم عليهم اهمهم زي البيبيون بلس وزي اللي هو التريب جولد كبسول اللي هو بينشط افراز هرمون التستوستيرون. الحاجات ديت لو انت ظبطتها هتلاقي الرغبه الجنسيه عندك عليت، تمام، هرمون الذكوره عندك عالي، فبالتالي مشاكل ضعف الانتصاب والضعف الجنسي هتلاقيها انتهت بشكل طبيعي من غير ما تلجأ ان انت تاخد اي ادويه كيميائيه، تمام. اتمنى ان انا اكون افدتكم، ولو استفدت من الفيديو ده ما تنساش لايك وتعمل سبسكرايب كده للقناه، وتدعي لي كده ايه بظهر الغيب ان شاء الله. اشوفكم على خير.
السلام عليكم.